إكسبريسو إكسبريس FM. الآن أفريقيا والاقتصاد ويوم مهم ياسر زاد كيف باش يصير غدوة في بلادنا. معنا السيد رضا محجوب رئيس الغرفة الاقتصادية الإفريقية. صباح الخير ومرحبا بك على موجات إكسبريس FM. خير وسيم، صباح خير كل مستمعي إكسبريس FM. مرحبا بك سيدي على موجاتنا. إذن كما كنت تقول الغرفة الاقتصادية الإفريقية في كلمة شنو هي الغرفة؟ والله الغرفة الاقتصادية الإفريقية هي مجهود مجموعة من الشركات الخاصة اللي حاولت تعمل جمعية الهدف نتاعها معناها يعطي برنامج تري فوكاليزي على أفريقيا، لأنه احنا عندنا مشكل كبير على السوق الإفريقية، فما بوكو دينيسياتيف مي لي انيسياتيف سون تري ايباربيي. حبينا نعملوا حاجة اللي هي تكون تري فوكاليزي على أفريقيا ونخدموا بطريقة كونسونتري بيي بار بيي، et surtout نخدموا على l'aspect économique pour chaque pays. On dégage sont les éléments les plus importants, on prépare les membres internes et on organise des missions qui sont très focalisées. هذا بالنسبة للغرفة الاقتصادية الإفريقية. نذكر مستمعينا رئيسها السيد رضا محجوب ضيفكم. سي رضا، غدوة فما إيفينمون مهم إلا سي بلوتو تونسي إيفواري معناتها يصير غدوة في بلادنا. شنو العنوان علاش منظمينه؟ والله ما يخفاكمش اللي الكوت ديفوار اليوم هي مفتاح الكوت ويست تاع افريقيا. 60% من لي زافير في الكوت ويست افريكان سو باس بار لا كوت ديفوار. فاحنا فما نقطة هامة ياسر اللي كلنا في بالنا بها. الباد aujourd'hui a repris son siège في أبيجان. كان très important بالنسبة لنا نحن de renouer le contact avec la BAD parce qu'on a vu que il n'y a pas eu grand chose qui était fait depuis le départ de la BAD sur place. وحبينا من توا نحضروا une mission l'Abidjan pour organiser un grand événement, un grand forum qui va impliquer aussi bien la BAD que nos opérateurs, essayer de relancer un petit peu la relation avec la BAD et offrir des opportunités les membres internes, tous ceux qui veulent nous rejoindre. Voilà, donc هذا بالنسبة لهذا ça se passe وين وقتاش؟ Ça va se passer justement في الMSB, الميتين سكول اوف بزنس. علاش الMSB؟ على خاطر حبينا نقربوا للجامعة. احنا نعتبر ان الجامعة عندها دور هام جدا في الاقتصاد، ومع الاسف ماناش قاعد نشوفوا الجامعة قاعدة تري امبليكي معنا ce qu'on est en train de faire. Donc احنا حبينا on se rapproche auprès de l'université وباش تكون l'événement تاعنا غدوة 9:30 ان شاء الله في الMSB في لي دو لاك 2، وباش يكون ضيفنا السفير نتاع الكوت ديفوار، باش يكون رئيس المدير العام تاع سيبكس موجود، باش يكونوا ممثل زاد وزارة التليكومينيكاسيون اللي باش يحكي على التيك تونيزيان وعلاش عندنا de grandes opportunités, comment est-ce qu'on doit s'organiser في بعضنا pour mieux approcher le marché africain en général, le marché ivoirien en particulier. وحاجة هامة ياسر، جبنا les banquiers، جبنا 2 grands banquiers de la place qui vont expliquer qu'est-ce qu'ils peuvent faire pour nos exportateurs. L'argent, c'est le nerf de la guerre. En tout cas, بالنسبة للكوت ديفوار سي جورني، اسكو فماش في برنامجكم من الآخر العام أو سنة جاية معناتها مع دول أخرى، علاقات مع دول أخرى، فماش أشياء؟ عندنا برنامج طموح ياسر. احنا إن شاء الله نحاولوا باش نعملوا tous les mois un point pays. كل شهر. الشهر الجاي باش يكون vers le 20 décembre إن شاء الله 20 décembre حددناه باش تكون تشاد. علاش تشاد؟ خاطر تشاد va organiser العام الجاي le sommet de l'OUA. واحنا نحب نكونوا عندنا une grande participation في السومي هذايا. لاحظنا ان ديما تحضيرات في اخر دقيقه، حبينا نحضروا روحنا 6 mois لافونس. السومي دو باش يكون الموا دو جوان، وحبينا نحضروا روحنا من توا باش نكونوا جاهزين. احنا السلوغان تاعنا سي بي ريدي، كون مستعد. الفكره تاعنا انه قاعدين نشاهدوا انه المؤسسات تاعنا ماهوش مستعده، خاصه بعد الوضعيه اللي عشناها 3 سنين اللي فاتوا. ما كانش الاوضاع ملائمه باش العباد تركز على التصدير، وحنا ما عندناش حلول اليوم. الحل الوحيد اللي عندنا كبلاد تسمح لخلق الموارد معناها موارد عمل للتوانسه يلزم التصدير، والتصدير ما يجيش وحده، سورغانيز سبروفيسوار. الفكره نتاعنا احنا دونك كشامبر ايكونوميك افريكان سي دو بيان نوز اورغانيزي نو ممبر pour nous donner le maximum de chance في الاسواق الافريقيه اللي هي صعيبه كما تعرف، صعيبه وشو با لي بروندر على ليجير. دونك المهم الامر يحبوا يجيو مقابلتكم سا سباس دومان في الام اس بي 9 تاع الصباح هكا 9h30 معناها تو الموند اي بيانفونو، vous n'allez pas regretter.
Il y a vraiment les gens qui vont venir, qui ont confirmé, sont de très grande qualité, vous allez voir. وما حتى ما عادوا شك فصل الموضوع مهم ياسر انا كيك عليه معناتها ماذا بيا كل نهار ايفينمون يهم العلاقات التونسيه الافريقيه. شكرا. نخدموا شويه اقتصادي، لازم نخدموا شويه اقتصادي. بيان سور. جا الوقت خدمه. وقيد كما قلت. شكرا سيد رضا محجوب رئيس الغرفه الاقتصاديه الافريقيه، شكرا لك. بارك الله فيك، الى اللقاء. يعيشك. فاصل قصير مستمعينا ونرجعوا اليوم العالمي للديابيت. عافانا فيكم لا دي ايفينمون تري امبورطون هذا اليوم. فما لا ميزون دو ديابيت في تونس في صفاقس دي جورني بورتوفال. كل معنا رئيس لاميكال دي ديابيتولوج. تو سويت